السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات المقبلون على الهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية، وهناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أولا، هناك تساؤل مهم يطرح من طرف الآباء الفائزين بالقرعة الأمريكية، وهنا نؤكد على المتزوجين الذين لديهم أبناء. سؤالهم: هل يمكن إرفاق الأبناء معنا إلى الولايات المتحدة؟ وهل ممكن للأبناء يتمتعوا بحقوقهم مكتملة؟ وكذلك هناك تساؤل مهم يطرح من طرف العازب أو المطلق والمتزوج الذي هو وزوجته فقط، وكذلك المتزوجين الذين لديهم أبناء، عن التوقيت المناسب للحصول على الجرين كارد، وهل يحق للمهاجر عن طريق القرعة الأمريكية أن يتنقل من ولاية إلى ولاية أخرى بأمريكا. أولا، نجيب على السؤال المهم الأول بالنسبة للفائزين المتزوجين والذين لديهم أبناء أو أطفال. نؤكد فقط: يخول لكم قانون الهجرة الأمريكي إرفاق الأبناء الذين أعمارهم تقل عن 21 سنة إلى الولايات المتحدة، وبالطبع سوف يتحصل أبناؤكم الذين أعمارهم تقل عن 21 سنة على الفيزا معكم. أما الأبناء الذين أعمارهم تفوق 21 سنة فلا يمكنكم أن ترفقوا معكم أبناءكم الذين أعمارهم تفوق 21 سنة، بالطبع لأنهم غير مسموح لهم الحصول على الفيزا معكم. وكذلك نؤكد: ممكن للوالدين أن يشتغلوا على إجراء مهم ما بعد حصولهم على الفيزا ودخولهم إلى الولايات المتحدة، أي أن الوالدين الحاصلين على فيزا القرعة الأمريكية، بالطبع قانون الهجرة الأمريكي يسمح لهم بالتقديم على لم شمل الأبناء الذين أعمارهم فوق من 21 سنة، أي ممكن تقديم طلب من طرف الوالدين للأبناء الذين أعمارهم تفوق 21 سنة، وبالطبع الطلب يقدم لدى دوائر الهجرة لكي يلتحق بك أو بكم الأبناء الذين أعمارهم تفوق 21 سنة. وبالطبع سبق أننا قد وضحنا بأن الأبناء الذين أعمارهم فوق من 21 سنة لا يمكنهم الحصول معكم على الفيزا، فقط الأبناء الذين تقل أعمارهم أقل من 21 سنة هؤلاء ممكن أن يتحصلوا على الفيزا ويدخلوا معكم إلى الولايات المتحدة بدون مشكل. إذن ممكن للآباء أن يقدموا للأبناء الذين أعمارهم تفوق 21 سنة على لم شملهم ليس مشكلا، وهذا بالطبع بعد تحصل الوالدين على الجرين كارد أي البطاقة الخضراء. وهنا نؤكد: لازم أن نجد الأبناء الذين أعمارهم تفوق 21 سنة غير متزوجين إذا أردنا أن نقدم لهم على لم الشمل، وبالطبع هناك سنوات لازم أن ينتظر الأبناء، سنوات محسوبة لإتمام إجراء لم شملهم إلى الولايات المتحدة بخير وسلام، وبالطبع سوف يتحصلوا على الفيزا بعد تقديم لهم على لم الشمل، وإن شاء الله أمورهم بخير وسوف يلتحقوا بكم إلى الولايات المتحدة. إذن هذه مميزات مهمة وحق مهم سوف يتمتع به المهاجر الذي هاجر عن طريق القرعة الأمريكية ولديه أبناء أعمارهم فوق من 21 سنة، وبالطبع سوف يلتحق بكم بدون مشكل إذا اشتغلتم على الإجراءات المهمة التي سوف تطلب منكم داخل الولايات المتحدة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وبالنسبة للقانون الذي هو ساري المفعول على الفائزين الذين هم متزوجين، سواء أبناؤهم فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة، هذا هو القانون الذي يشتغل به منذ مدة يعني طويلة، سنوات فارطة، وكذلك هو ساري المفعول
في المستقبل، وسوف يظل ساري المفعول. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. كذلك نقاط مهمة بالنسبة للأبناء عند دخولهم مع آبائهم إلى الولايات المتحدة عن طريق القرعة: هل سوف يتمتعوا بحق التمدرس؟ إلى غير ذلك من المميزات الأخرى المتعلقة بحق الإقامة الدائمة مع آبائهم. وكذلك نؤكد حق التمتع بالمتطلبات المهمة التي يتمتع بها الأطفال أو الأبناء بأمريكا. إذن هنا نؤكد نعم، يحق للأبناء سواء فوق أو تحت من 21 سنة. الأبناء الذين هم أقل من 21 سنة بالطبع سوف يرافقوا آبائهم إلى الولايات المتحدة في الوهلة الأولى. أما بالنسبة للأبناء الذين أعمارهم تفوق 21 سنة، بالطبع سبق أننا وضحنا سوف يقوم الوالدين بالتقديم لهم على لم الشمل. إذن هؤلاء الأبناء سواء تحت من 21 سنة أو فوق من 21 سنة، إن شاء الله ممكن أنهم يتمتعوا بحقوقهم مكتملة: حق التمدرس، حق في الإقامة الدائمة. ونؤكد بأن أبناءكم ممكن أنهم سوف يتمتعوا بحقوقهم مكتملة مثلهم مثل أبناء الأمريكي ابن البلد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وكذلك مخول لكل مهاجر منكم، سواء دخل عن طريق القرعة الأمريكية أو دخل عن طريق هجرة بشكل آخر، أن يتمتع أبناؤه مثل الأبناء الذين هم أساسا أبناء المواطنين الأمريكيين، أي أبناء البلد. أتمنى أن تكون هذه كذلك النقاط واضحة. وهناك تساؤل يطرح: عن متى ممكن أننا نتحصل على الجرين كارد؟ هنا سبق أنني وضحت نقاط مهمة عن هذا التساؤل. بالنسبة للجرين كارد، على حسب الولاية التي أنتم لديكم وجهة لها، ممكن أنكم تتحصلوا عليها بعد أسابيع قليلة محسوبة، ممكن أشهر قليلة. إذن لا داعي للقلق. كل مهاجر سوف يدخل عن طريق فيزا قرعة أو فيزا بشكل آخر لم الشمل إلى غير ذلك. فبالنسبة للجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء، ممكن أننا نتحصل عليها أو نستلمها في أسابيع قليلة وممكن أشهر، على حسب كل ولاية وخدمتها. وهنا نؤكد على خدمة تسليم الوثائق المهمة والتي سوف نسميها بالجرين كارد والسوشيال. هناك ولايات بأسمائها ممكن أننا نستلم فيها الجرين كارد في أسابيع قليلة، وهناك بعض الولايات في أشهر، وهذا يظل ما بين قوسين لازم أن نأخذه بعين الاعتبار. وكذلك لازم على المهاجر أن لا يقلق من هذا الشأن. طالت المدة أو قصرت، اعلموا بأن دائرة الهجرة سوف تسلمكم بالطبع البطاقة الخضراء أو ما يسمى الجرين كارد، سواء عن مدة قليلة أو عن مدة طويلة، على حسب الخدمة المتوفرة في الولاية التي أنتم سوف تقيمون فيها بالولايات المتحدة. هناك تساؤل كذلك مهم يطرح من طرف الذين هم فائزون بالقرعة وتحصلوا على الفيزا ودخلوا إلى أمريكا: هل يحق لنا التنقل من ولاية إلى أخرى؟ هنا نؤكد مخول لكل المهاجرين، سواء هاجرتم عن طريق القرعة الأمريكية أو عن طريق هجرة بشكل آخر، أي ممكن للمهاجر المقيم بولاية مثلا سوف نسميها لكم ولاية نيويورك، إذا أراد أن يغير عنوانه أو سكنه أو إقامته بولاية سوف نسميها مثلا ولاية تكساس، فهذا يحق لكم ومخول لكم من طرف قانون الهجرة الأمريكي، ليس بالمشكل. إذن هنا المهاجر يحق له التنقل من ولاية إلى ولاية أخرى. وللتأكيد هناك بعض المهاجرين ممكن في بعض الحالات أنه تستدعي منه أن يغير سكنه وإقامته من ولاية إلى ولاية أخرى بسبب من الأسباب. هذا يظل كذلك ما بين قوسين. ممكن أن هذا المهاجر لم تناسبه هذه الولاية ربما مناخها، أو أنه وجد فرص العمل قليلة، وإلى غير ذلك من الأسباب التي استدعت منه
أن يغير هذه الولاية إلى ولاية أخرى. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، ونؤكد ليس بالمشكل وممكن لكم ذلك، سواء كنت عازبا أو متزوجا لديك أبناء أو أطفال، هذا لا يمنع. وقانون الهجرة الأمريكي كما سبق أنه وضحنا يخول لكم هذا وليس بالمشكل. كذلك هناك حقوق أخرى مهمة ممكن أن يتمتع بها الفائز بالقرعة الأمريكية عند التحصل على الفيزا. من ضمنها هناك الحق في الضمان الاجتماعي، الحق في الحصول مستقبلا على التقاعد، الحق في الحصول على قروض بنكية لدى الأبناك الأمريكية، الحق في الاستثمار في حالة أنك أردت أن تستثمر أموالك في مشروع حر بأمريكا، الحق في شراء عقار، استئجار سكن، شراء سيارة، الحرية في العمل، إلى غير ذلك من الحقوق المهمة التي يحتاجها ويطلبها كل فائز بالقرعة الأمريكية حاصل على الفيزا وقد تحصل على الإقامة بأمريكا. وللتأكيد هناك برامج مهمة سبق لي أنه قمت بطرحها وتنزيلها عبر القناة، وضحنا فيها نقاط مهمة عن الحقوق المهمة التي يتمتع بها المهاجرين عن طريق القرعة الأمريكية، وأنصحكم بإعادة النظر والعودة إلى هذه البرامج عبر القناة، وسوف تستفيدوا وسوف تجدوا بأن هناك معلومات مهمة ومؤكدة قمنا بإدراجها في هذه البرامج، وسوف بالطبع يتضح أو تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر عن المميزات والحقوق المهمة التي ممكن أنه يتمتع بها كل من هو مهاجر إلى الولايات المتحدة، وبالطبع سواء بالقرعة الأمريكية أو عن طريق هجرة بشكل آخر، لأنه هذه البرامج لها تفصيل وشروحات مهمة سوف يستفيد منها كل من هو معني ومقبل على الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. ونؤكد في حالة أنه أنت أو أنت مهاجرون إلى الولايات المتحدة عن طريق القرعة، فاعلموا بأنه هناك مميزات وحقوق إن شاء الله ممكن أن تستفيدوا منها، ممكن أنها سوف تخدم مسار مستقبلكم بالولايات المتحدة. فقط لازم أن نجد هذا المهاجر عن طريق القرعة هو مهاجر إيجابي، سواء كنت عازبا أو متزوجا لديك أبناء أو أطفال، فإن شاء الله نضمن لكم أن تحققوا المبتغى والمراد، شرط أن نجد هذا المهاجر هو مهاجر إيجابي يريد أن يعطي ويريد أن يعمل بجد بالولايات المتحدة. بالطبع دائما أقولها وأؤكد عليها، إذا وجدت فيك الولايات المتحدة الأمريكية المهاجر المعطاء، فاعلم بأن الولايات المتحدة الأمريكية سوف تمنحك حقوقك مكتملة. وهنا نؤكد لازم على المهاجر أن يشتغل على الأسباب، وبالطبع السماء لا تمطر ذهبا ولا فضة، ولازم أن نشتغل بالأسباب وممكن تحقيق الأهداف بأمريكا، لأن المميزات والحقوق هي متوفرة. وأتمنى أن تكون جميع النقاط التي قمت بسردها عليكم في البرنامج واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة كأسئلة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.